السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليشونتيوناج اي استيماسيون دو سيمستر 3. هذا البارتي 8 اللي غادي يكون ان شاء الله هو الابيزود الثاني ديال الشابتر ديال ديتيرميناسيون دو لا تاي دو ليشونتيون. ديجا قلت لكم بانه في ديتيرميناسيون دو لا تاي دو ليشونتيون غنشوفوا جوج ديال لي ميثود. غنخدموا بالانيغاليتي دو بنيامي تشيبيتشيف، هذه كتستعملوها امتى كيكون عندنا لا لوا ديال البروبابيليتي ديال الفاريابل الياتوار ما معروفش، دونك كنخدموا بالانيغاليتي دو بنيامي تشيبيتشيف. والميثود اخرى ليتيليزاسيون ديال لوا نورمال، حيت الا كان هذاك الفاريابل الياتوار سوي ان لوا نورمال. دونك بالنسبه لهاد الانيغاليتي دو بنيامي تشيبيتشيف ديجا خدمتها في الفيديو الماضي. خدمت الكا الاولى هي لوكا ديال لا تاي دو شونتيون، يعني كنحدو لا تاي دو شونتيون بوغ استيمي واحد لا موين. دابا نشوفو دوزيام كا اللي هي détermination de la taille de l'échantillon pour estimer une proportion. Donc déjà كنت قلت لكم taille de l'échantillon pour estimer une moyenne. دابا جوج la taille de l'échantillon pour estimer une proportion. Ici بحال لو كان الاولى اللي شفنا ديال لا taille de l'échantillon pour estimer une moyenne، يعني la taille de l'échantillon dépend de la précision souhaitée pour la généralisation de résultats. La taille de l'échantillon dépend de la précision souhaitée. بحال لو كان الاولى précision souhaitée. C'est deux fois précision souhaitée pour la généralisation de résultats. كيف ما شفنا في هذه سواء بوغ لوكا ديال البروبورسيون ولا لوكا ديال لا موين بوغ ليتيليزاسيون ديال لينيغاليتي دو بنيامي تشيبيتشيف. كيما شفنا في هذه لينيغاليتي دو بنيامي تشيبيتشيف كلما كانت البريسيزيون سويتي مرتفعه كلما كتكون الريزلتا كتكون فيابل وكتكون لا طاي ديال ليشونتيون تري زيلفي. حيت كيما شفنا بالنسبه لا طاي دو شونتيون قلنا ديبون دو دو كونديسيون، لا بريسيزيون سويتي و لو بيجي يعني لو كو. قلنا بلي la taille de l'échantillon est très élevée, plus le résultat souhaité est fiable. Donc هنا بالنسبه لهاد الكا هادي راه لا taille de l'échantillon dépend de la précision souhaitée، يعني كل ما زادت لا بريسيزيون كتكون الريزلتا فيابل وكتكون لا taille de l'échantillon مرتفع. بالنسبه هاد البريسيزيون سويتي اللي سمينا حنا ابسيلون ولا ليغور ديشونتيوناج، نفس الحاجه ان لا بريسيزيون سويتي اكسبريمي en valeur absolue ou relative، يعني إما كتكون valeur absolue ولا كتكون valeur relative. Donc هاد الإبسيلون représente la largeur de l'intervalle de confiance de la proportion. دابا بالنسبة لوكا الأولى ديال لا taille de l'échantillon pour estimer une moyenne قلنا بأن هاد الإبسيلون représente la largeur d'intervalle de confiance de la moyenne. Donc هنا هاد إبسيلون la précision souhaitée représente la largeur de l'intervalle de confiance. المهم هادشي ديال l'intervalle de confiance غنشوفوه من بعد، حيت دابا تقدروا ما تفهموش مزيان نشوفوه في الدرس من بعد. de la proportion ماشي de la moyenne، de la proportion. donc هاد epsilon كتمثل la moitié de cette largeur. Epsilon
et la moitié de cette largeur. De cette largeur. المهم هادو غير لي كونديسيون. دابا نشوفو طريقة باش كنحدو لا طاي دو ليشونتيون إلا كنا نحدو pour estimer une proportion. المهم هنا غنبداو بلا فورميل ديال l'inégalité de Binet-Tchibichev dans le cas de la proportion. Donc il est qu'on a une proportion mais une moyenne. Donc la probabilité de la valeur absolue de la proportion ناقص une valeur relative P proportion est inférieure de précision souhaitée. Un supérieur égal à P fois Q elle a n fois epsilon au carré. هاد n هو لا طاي ديال شنو غنعطيكم دابا. هادي هي l'inégalité du Binet-Tchibichev dans le cas de la proportion. المهم هادي ما عندكم ما ديروا بها داكوغ. حنا بغينا غير n شحال كتساوي. هنا المهم بالنسبه لهاد لي زابريفياسيون شنو كاينو n معروف هو لا طاي دو l'échantillon epsilon هو البريسيزيون سويتي ولا ليغور d'échantillonnage. بصح البريسيزيون اللي بغيناها هاد اف هي البروبورسيون. هاد اف هي بروبورسيون ولا فريكونس غولاتيف. هادشي ديجا قريتو في ستاتيستيك. فريكونس غولاتيف de l'échantillon. Il y a une fréquence ou la proportion de l'échantillon. P, la proportion de la population. P est P, il y a proportion ou la fréquence relative de la population. Proportion de la population. بالنسبة لهاد كي هي واحد ناقص بي بحال قريتوها في البروبابيليتي. هاد كي هي واحد ناقص بي. دونك هادي il se vend inconnu. هاد بي inconnu مكنعرفوهاش. دونك il faut savoir les informations intérieures au menu une étude pilote si on utilise en proportion de 50%. D'accord. Donc باش نقدروا نحدوا لا طاي l'échantillon يعني pour obtenir un maximum de fiabilité dans les résultats باش يكونوا les résultats fiables. Donc اول حاجه كنديروها on commence par se fixer une marge d'erreur هذاك epsilon يعني كنحدوا la précision souhaitée كما كنعرفوا. كلما كان سويت البريسيزيون سويتي تعرفها كلما كان la fiabilité ديال لو résultat. après كنفيكسيو واحد seuil de confiance اللي هو واحد ناقص 4 كما شفنا. هاد seuil de confiance représente la probabilité minimale pour que la fréquence calculée à partir de l'échantillon ne s'écarte pas de la proportion de la population de plus de epsilon. يعني هاد المهم هاد واحد كنفيكسي واحد السوي كتسمى السوي دو كونفيونس اللي شفناها في الوقت الاولى اللي هي واحد ناقص الفا. المهم كنديروها كتساوي شي واحد البورسونتاج. هاد السوي دو كونفيونس شنو كتمثل ديك البروبابيليتي مينيمال. البروبابيليتي مينيمال باش الفريكونس كالكولي à partir de l'échantillon يعني ديك البروبورسيون اللي كنحسبو بالl'échantillon ne s'écarte pas ما كتبعدش على البروبورسيون دو لا بوبولاسيون زائد هذاك البريسيزيون سويتي. دونك هذا هو المعنى ديال هاد السوي دو كونفيونس يعني كتمثل ديك لا بروبابيليتي مينيمال باش الفريكونس ديال ليشونتيون لا بروبورسيون ديال ليشونتيون ما يبعدش على البروبورسيون ديال البوبولاسيون زائد هذاك البريسيزيون سويتي. c'est-à-dire que غنكتبها لكم بالشكل يعني ان البروبابيليتي ديما فالور ابسولي ديال fréquence de population عفوا الفريكونس ديال ليشونتيون ناقص الفريكونس ديال البوبولاسيون بروبورسيون. دونك هادي راه كتمثل داك ليكار.
l'écart, le فرق بين الفريكونس ديال l'échantillon والفريكونس ديال population donc inférieur de précision souhaitée donc خاصو البروبابيليتي تكون اكبر من او تساوي هذيك سوي دو كونفيونس. هادشي واخا هكاك راه ماشي شي مهم، ليسونسيال عندنا حنا بغينا كيفاش نحدو لا تاي دو ليشونتيون. دونك ان لا تاي دو ليشونتيون كيفاش كيتحسب هو بي قلنا هي البروبورسيون دو بوبولاسيون فوا كي، ديما راه كي قلت لكم هي واحد ناقص بي مقسومه على ابسيلون او كاري لا بريسيزيون سويتي فوا هذيك الفا ولا ا بحال الفا ولا ا بحال كاين اللي كيقول لها الفا كيقول لها ا، المهم الفا انا عندي لها الفا. ديك الفا هذه كيفاش كنحسبوا لا تاي دو l'échantillon taille d'échantillon par l'utilisation de l'inégalité de Binyami et Chebyshev pour déterminer la taille d'échantillon pour estimer une proportion taille d'échantillon. نشوفوا دابا شي اكزومبل دو كالكول. المهم هادشي راه غير تعرفوا ليسونسيال هي هادي. حتى في الكاله الاولى ليسونسيال هو هاد ان كيفاش كيتحسب. كيعطوكم واحد الاكزرسيس ولا واحد بروبليماتيك كيقول لكم جبدوا لا تاي دو l'échantillon نخدموا عليه. غير كيفاش الفرق بين هذيك ان في الكاله الاولى كيعطيكم هذيك ايبسيلون بلا شكل فالور ابسولي، اما هنا كيعطيكم ايبسيلون على شكل فالور غولاتيف يعني بروبورسيون، وحتى ما كيعطيكمش لا موين، كيعطيكم هذيك البروبورسيون ديال لونكيت. دونك اللي كتلاحظوا واحد الفرق اخر بالنسبه لوكال الاولى ملي كيكون لا تاي دو l'échantillon بوغ استيمي ان موين، لا تاي دو l'échantillon كنشدو ليكار تيب او كاري يعني لا فاريونس وكنقسمو على الابسيلون او كاري فوا هذيك الفا. دونك بالنسبه لوكا ديال البروبورسيون هذاك ليكار تيب ما كيكونش عندنا، دونك كنعوضو ليكار تيب باش بهاد بي فوا كيو. يعني هنايا باش تقدروا تعرفوا بين امتى نستعملوا موين ولا بروبورسيون، في لوكا ديال الموين راه كيعطيكم ليكار تيب بحال كيساوي ياك، ولكن في لوكا ديال البروبورسيون راه ما كيعطيكمش ليكار تيب، كيعطيكم غير واحد ديك البروبورسيون بحال كتساوي. دونك لو بارك سويت استيمي لا بروبورسيون دي فيزيتور كيف نشوفوا مزيان. ليكزومبل الاول قلنا استيمي لا موين، هنا قال لك استيمي لا بروبورسيون يعني باينه غنخدموا بهاد الحيد راه من الاول باينه بروبورسيون. قال لك لو بارك استيمي لا بروبورسيون دي فيزيتور qui font des achats à 5 points prix. هذه هي لا بريسيزيون 5 points prix. 5 points prix يعني 5%. C'est-à-dire de se fixe une marge d'erreur de 5%. يعني ان epsilon كتساوي 5%. ها هي l'enquête pilote a estime une proportion à 65%. هي ديك بي هي 0.65 شفتوا لا فالور هكا ديسيمال يعني كي هي 1 ناقص 0.65 0.35. دونك هنا ما عطاوناش لي كارتيب، عطاونا البروبورسيون. دونك نخدموا هذا. بالنسبه للسوي دو كونفيونس هي 1 ناقص الفا كتساوي 95%. دونك نطبقوا العلاقه، قلنا ان ان هو هذيك بي فوا كي ابسيلون او كاري فوا الفا، ولا هذيك بي هي 0.65 كي هي حسبناها 1 ناقص يعني 0.35 على ابسيلون او كاري هي هذيك 5% هي 0.05 او كاري فوا الفا. الفا راه هي هذه الفا هي هذه 95% ناقص 100% ناقص 1 يعني الفا ناقص 1% بيان سور ولا 1 ولا ديروا بحال هكا 0.95 ناقص عفوا ديزولي قلبتهم بغيت نقول 1 ناقص هي 1 ناقص 0.95 يعني الفا كتساوي 0.05 راه 95 هي 95% 0.05 ونحسبوا ان شحال كتساوي. دونك ان غتخرج لينا 1820. دونك هذه هي لا تاي دو l'échantillon. دونك هذا ديتيرميناسيون ديال لا تاي دو l'échantillon بور لو كا ديال الانيغاليتي دو بنيامين تشيبيتشيف. والغومارك اللي كنلاحظوها توجور
بور ملي كنستعملو ليغاليتي دو بنيامين تشيبيتشيف كتكون كيعطينا دي شونتيون دو تاي إلفي. وباش تعرفوا امتى كنستعملو ليغاليتي دو بنيامين تشيبيتشيف كنستعملوها لورسكو لا لوا دو لا فاريابل الياتوار اي كومبليتمون انكوني، ما كنعرفوش لا لوا ديالو، ما عطاوكمش لا لوا. دونك هنا كتخدموا بلينيغاليتي دو بنيامين تشيبيتشيف بتديتيرميني لا تاي دو لو شونتي. هذه اول حاجه خصكم تعرفوها، داكوغ. من بعد هاد ليتيليزاسيون ديال لينيغاليتي دو بنيامين تشيبيتشيف فيها جوج الحالات، اما لا تاي دو شونتيون بور استيمي une moyenne. Donc pour estimer une moyenne راه كيقولها لكم في ليكزيرسيس، كيقول لك في ليكزيرسيس ان هذيك مثلا واحد لونتربريز لا واحد شي واحد مثلا دار شي اونكيت ولا شي حاجه باش يستيمي لا موين. اما هنايا كيقول لك بوغ استيمي اون بروبورسيون. الا كنا بوغ استيمي لا موين كنخدمو ديك العلاقه اللي شفنا لا تا دو لو شونتيون ان هو ليكار تيب او كاري ليبسيلون او كاري فوا ديك الفا. بوغ لو كا ديال لا موين هنا كيكون ليكار تيب كيعطيو لينا شحال كيساوي، دونك كيكون كوني كنعرفوه، دونك كنحسبو عادي. في لو كا ديال البروبورسيون ليكار تيب ما كيكونش عندنا. شنو كيعطونا ديك البروبورسيون ديال البوبيلاسيون ديك بي، وكنخدموها بوغ لو كالكيل. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هادشي. او ريفوار حتى الفيديو المقبل. دونك ان شاء الله غنكملوا دابا لا ديتيرميناسيون دو لا تاع دو ليشونتيون، نشوفوا في الفيديو المقبل ليتيزاسيون دو لا لوا نورمال، وهي اللي كنخدموا بها بزاف في ليشونتيوناج. او ريفوار.